السلام عليكم. بسم الله. اذا هاد النهار نحاولوا نخدموا واحد التمرين ديال الداله الان باش نعرفوا لي كاركتيرستيك ديال الداله الان وكيفاش كيخصنا نخدموها. دونك بعدا اول حاجه نعرفوا بان الداله الان الدومين دو ديفينيسيون ديالها هو الانترفال اوفر 0 بلس لانفين، المجال المفتوح 0 بلس لانفين. عندنا دي ليميت اوزيال، دي ليميت نهاية اعتيادية. لا ليميت في 0 بلس نتاع الدالة الان هي موال لانفيني، ولا ليميت في بلس لانفيني ديال الان دو اكس هي بلس لانفيني. كاينين نهايات اعتيادية واحدة اخرى حنا غادي نعرفوهم وحنا كنخرجو التمرين. واخا دونك دابا نمشيو نحلو التمرين ديالنا. واخا اذا بالنسبه للتمرين ديالنا خصنا ما قلت لكمش حاجه واحده اخرى، حتى الداله المشتقه ديال الداله الان، الداله المشتقه هي واحد على اكس. الداله المشتقه ديال الان دو اكس هي واحد على اكس. اذا دابا نمشيو نخرجوا التمرين ديالنا. بالنسبه للتمرين ديالنا السؤال الاول دومين دو ديفينيسيون. بالنسبه للدومين دو ديفينيسيون حنا كنعرفوا بان الداله الان معرفه غير على الانترفال 0 بلس لانفين، وهنا عندي انا غير اكس في وسط الان، سيتادير غيكون عندي الانترفال ديالي هو 0 بلس لانفين. نمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني ديتيرميني لي ليميت او بورن دو دي دو اف. دونك بور ديتيرميني لي ليميت او بورن دو دي دو اف عندنا لا ليميت 0 بلس تاع اف لي اكس ايغال لا ليميت في 0 بلس تاع الداله اللي هي اكس موان الان دو اكس. دونك هادي اكس طون فيغ زيرو دونك ايكال زيرو، والالان حنا كنعرفوها فوازيناج دو زيرو بلس ايكال موان لانفيني. موان لانفيني مع هاد الموان اللي عندي دونك شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني بلس لانفيني. واخا دونك حنا لقينا هاد لا ليميت هادي ايكال بلس لانفيني صافي. دونك غنمشيو لا ليميت بلس لانفيني. لا ليميت بلس لانفيني ديال اف دو اكس اللي هي لا ليميت في بلس لانفيني ديال اكس موان الان دو اكس. هادي هي بلس لانفيني، قلنا بلس لانفيني موان، وهادي حنا كنعرفوها هي موان لانفيني ياك. هادي هي بلس لانفيني، لا ليميت في بلس لانفيني نتاع الان دو اكس هي بلس لانفيني، اذا غتعطيني بلس لانفيني. اذا الا لاحظتوا هنايا عندنا فورم انديتيرميني، فورم انديتيرميني لان عندي بلس لانفيني موان لانفيني صافي. دونك خاصني ندير واحد التقنيه من تقنيات النهايات. واخا اذا حنا قلنا فورم انديتيرميني، اذا التقنيه اللي كتجيني اللي كتبان لي هنايا هي لان حنا كاينه واحد لا ليميت اعتياديه في بلس لانفيني ديال الان دو اكس على اكس ايكال زيرو. هذه نهايه اعتياديه يعني معروفه كنخدموا بها، ما كنبرهنوش عليها ولكن كنخدموا بها. اذا بما ان عندي انا هذه خصني نفكر كيفاش ندير نستعملها. كيفاش غادي ندير نستعملها؟ لاحظوا هاد الان دو اكس ديالي غادي نقسمها على اكس ونضربها في اكس. واخا هذه هي اللي غادي نقسم على اكس ونضربها في اكس. واخا اذا اتفقنا على هذه حنا هي اللي غنستعمل. اذا شنو غادي ندير؟ لا ليميت في بلس لانفيني ديال اكس موان انا عندي الان دو اكس وكنعرف بان الان دو اكس على اكس هي زيرو، اذا نقسم على اكس ونضرب في اكس بحال ما درت والو. هاد اكس غتمشي مع اكس هي الان دو اكس ديالي صافي مزيان. ايوا هنا كتبان لي واحد اكس اكس، اذا يمكن لي نعمل بها ياك. اذا الا عملت بها شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني اكس فاكتور يبقى لي هنا ان موان الان دو اكس على اكس. دابا مزيان هادي كنعرفها صفر ياك، هادي صفر، واحد ناقص صفر هو واحد، دونك هادشي كله واحد. شنو غادي تبقى لي؟ غتبقى لي اكس، ولا ليميت ديال اكس بلس لانفيني راه هي بلس لانفيني. دونك هاد لا ليميت هادي شنو غادي تخرج لي؟ غادي تخرج ليا بلس لانفيني صافي. تفهمنا؟ اذا هاد لا ليميت هادي خرجت ليا بلس لانفيني. دونك حنا سالينا من لي ليميت. دابا نمشيو لي برونش انفيني. لي برونش انفيني شنو عندي؟
شنو عندي هنا؟ كنشوف بان هنا في الصفر بلس خرجت لي بلس لانفيني. دونك شنو هي الانتربريتاسيون جيوميتريك ديالها؟ زيرو بلس لوغسكو اكس طون فيغ زيرو بلس خرجت ليا لا ليميت اف لي اكس طون فيغ بلس لانفيني. دونك الانتربريتاسيون جيوميتريك ديالها هي شنو هي؟ هي سي اف ادمي ياك هذا راه لا كيسيون ادمي ياك une asymptote إذا إما نقول d'équation x égale à 0 لأن x هي اللي عندي هنا طون فيغ 0. une asymptote la droite d'équation x égale à 0 ياك une asymptote la droite d'équation x égale à 0. اولا حنا كنعرفوا لا droite d'équation x égale à 0 هو لاكس او y، هو لاكس ديزوردوني، هو محور الاراتيب. اذا يمكن لي نقول بانها ادمي اون اسامبتوت لاكس او y. الا ما بغيتش نكتب هاد الجمله هادي يمكن لي نمسحها ياك ونديرو ادمي لاكس اسامبتوت لاكس او y وسالي. دونك بجوج بهم الاجوبه صح. بغيت ندير هادي بغيت ندير هاديك بجوج بهم صح صافي. دونك سالينا مع الانتربريتاسيون جيوميتريك ديال الاولى. دابا بقات لي لا ليميت الثانيه. لا ليميت الثانيه شنو كنلاحظ؟ بان بلس لانفيني عطاتني بلس لانفيني. اذا بلس لانفيني عطاتني بلس لانفيني شنو خصني ندير؟ خصني نحسب لا ليميت في بلس لانفيني ديال اف لي اكس على اكس. اذا هي اللي غادي نحسبو دابا. إذا غادي نديرو هادي لا كيسيون 3 لا ليميت في بلس لانفيني ديال اف لي اكس على اكس ايغال لا ليميت في بلس لانفيني ديال اكس ناقص ln دو اكس على اكس. إذا هنا تيلعوض غادي تعطيني الفوق فورم انديتيرميني لان هادي بلس لانفيني موان بلس لانفيني هي فورم انديتيرميني. دونك شنو خاصني ندير؟ نفرق المقام. هاد اكس نديرها على اكس و ln دو اكس نديرها على اكس. اذا شنو غتعطيني؟ لا ليميت في بلس لانفيني ديال اكس على اكس موان ln دو اكس على اكس. هادي على اكس هي واحد، اكس على اكس هي واحد، وهذه غادي تبقى لي هكاك لان هذيك النهايه اعتياديه كنعرفوها هي صفر. اذا هذه صفر وهنايا واحد. اذا شنو غتخرج لي؟ لا ليميت ديالي واحد. اذا حنا خرجنا اف لي اكس على اكس. ملي كنخرجو اف لي اكس على اكس وكتعطيني واحد كتعطيني عدد. اذا شنو خاصني ندير المرحله اللي من بعد؟ المرحله اللي من بعد خاصني نحسب لا ليميت ديال اف لي اكس ناقص ا اكس. شنو هي ا عندي؟ هي واحد. اذا ناقص واحد في اكس اللي هي اكس. اذا خصني نحسب عاود هاد لا ليميت هادي. اذا واخا اذا نحسبو هاد لا ليميت. اذا شنو غادي تعطيني؟ لا ليميت في بلس لانفيني ديال اكس موان ln دو اكس موان اكس. اذا عندنا اكس موان اكس مشات شنو بقات لي؟ بقات لي لا ليميت في بلس لانفيني ديال موان ln دو اكس. وهذه لا عوضتها هذه بلس لانفيني مع الموان شنو غتخرج لي؟ غتخرج لي موان لانفيني صافي. اذا ملي كتخرج لي هاد لا ليميت هكا موان لانفيني ولا بلس لانفيني شنو هي الانتربريتاسيون جيوميتريك؟ هي سي اف ادمي ياك اون برونش. دائما لي برونش بارابوليك ما كنمشيو لها حتى كنديرو اف لي اكس على اكس. محدنا ما درناش اف لي اكس على اكس ما كنهضروش على لي برونش بارابوليك. الا هضرنا غير باف لي اكس بوحدها لي زاسامبتوت. الا درنا اف لي اكس على اكس ديك الساعات نقدروا نلقاو اسامبتوت افين ولا نلقاو برونش بارابوليك. ولكن المهم بعدا ما نهضرش انا على برونش بارابوليك في لا ليميت ديال اف لي اكس بوحدها لان كاين شي واحد اللي كيدير لا ليميت بلس لانفيني كتخرج له عدد وكيمشي يقول لي برونش بارابوليك. لا هذيك ماشي برونش بارابوليك. حتى كنديرو اف لي اكس على اكس الا خرجت لي صفر ولا لانفيني ولا
خرجت لي عدد، عاوتاني الا خرجت لي عدد كنمشي لمرحله واحده. اذا دابا هنايا الا لاحظتوا درنا اف لاكس ناقص ا اكس خرجت لي لانفيني، وكان خرجت لي عدد غيكون عندي اسامبتوت، ولكن خرجت لي لانفيني غتعطيني برونش بارابوليك. دونك سي اف ادمي اون branche parabolique, branche parabolique ياك l'axe ou la droite d'équation, la droite d'équation y égale ax وأخرجت لي واحد، donc y égale ax bien sûr au voisinage de plus l'infini. صافي. دونك هنا سالينا السؤال الثالث. شنو بقات لي دابا؟ بقات لي لا مونوتوني دو اف. لا مونوتوني دو اف شنو غادي ندير؟ غادي ندير لا مونوتوني نديرها دائما. لا مونوتوني خاصني نحسب اف بريم دو اكس لا ديريف. حنا عندنا اف اي كونتينيو لان حنا كنعرفوا الداله ال كونتينيو، والداله اكس كذلك كونتينيو لانها بولينوم ياك. دونك عندنا لا somme de deux fonctions continues c'est une fonction continue و toute fonction continue est dérivable. دونك يمكن لي نحسب اف بريم. هادشي خصني نكتبو بيان سور. اف عندنا اف كونتينيو، هادشي راه ماشي شي حاجه سهله. عندنا اكس ليماج ديالها اكس اي كونتينيو، هادي سور ار، هادي ديفيني سور ار et surtout sur d de f et surtout sur d de f. وعندنا لا فونكسيون x ليماج ديالها موان ln de x حتى هي اي كونتينيو sur d de f donc f est continue sur d de f car f est la somme de deux fonctions continues et la somme de deux fonctions continues. C'est bon. Donc il est quand même continu, donc f, alors f est dérivable. C'est bon. إذا دابا غنمشي نحسب لا ديريفي ديالي. إذا لا ديريفي اف بريم، نمشي نحسب اف بريم ديالي. اف بريم دو اكس ايغال اكس موان ln دو اكس بريم. إذا البريم ديال اكس هي واحد والبريم ديال ln دو اكس هي ان سور اكس. إذا دابا خصني باش نعرف لا مونوتوني خصني إيتودي لو سيني ديال اف بريم. خاصني نشوف داك اف بريم فين بوزيتيف وفين نيجاتيف، لان الا كانت بوزيتيف راها كرواسونت ياك، وإلا كانت نيجاتيف راها ديكرواسونت. دونك هنا باش نعرف انا فين بوزيتيف ولا فين نيجاتيف شنو خصني ندير اف بريم دو اكس ايغال زيرو. نوحدو هنا المقام اكس كتساوي ليا اكس زعما اف بريم دو اكس ايغال اكس موان زان سور اكس، توحيد المقام. دونك هنا غادي نمشي بعدا نعرف داك اف بريم دو اكس ديالي فين كتنعدم، لان الا عرفتها فين كتنعدم غادي نعرفها فين هي بوزيتيف وفين هي نيجاتيف. صافي. دابا غادي ندير هنا ايكيفو. اذا لاحظتوا هنا المقام ما يمكنش يكون ايغال زيرو، دونك البسط هو اللي غيساوي لي صفر. اكس موان زان ايغال زيرو ايكيفو كو اكس ايغال 1 x égale 1. دونك انا عرفتها فين كتنعاد. لوسكو x égale 1 عندي f prime de x égale 0. دونك دابا ديريكتومون حنا كنعرفوا بان هنايا الا مشينا نديرو الطابلو دي سيني ديال x موان 1 حنا كنعرفوا القاعده خلاص، ولا بلاش كاع يمكن لي نديرها مباشره بلا طابلو دي سين. سي x supérieur égale 1
غادي نلقى بان x موان 1 سوبيريور إيكال زيرو ياك. وبالنسبه ل x راه عندي توجور بوزيتيف لان دي دو اف ديالي هي 0 بلس لانفيني، دونك غادي تعطيني اوتوماتيكمون اف بريم دو x بوزيتيف ياك. دونك هنا شنو يمكن لي نستنتج بان اف اي كرواسون سور لانترفال 1 بلس لانفيني. دونك اف اي croissante sur l'intervalle 1 plus l'infini. C'est bon. دابا بقات لي سي x inférieur égal à 1. حنا لقيناها croissante sur 1 plus l'infini. شنو بقات لي؟ بقات لي سي x inférieur égal à 1. دونك غادي نديرو سي x inférieur égal à 1. شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني بان x moins 1 négatif. غادي تعطيني بان اف بريم دو اكس اي نيجاتيف، لان حنا كنعرفو اكس ستريكتومون بوزيتيف على حساب الدومين دو ديفينيسيون اللي عندنا. حتى هنا نقدر نديرها لان اكس ستريكتومون بوزيتيف. وديجا راه حنا هنا خدينا اكس سوبيريور إيكال 1 سيتادير لها بوزيتيف، دونك سي با لا بين كاع باش نكتب هادي، ما نديرش هادي كاع، ما نديرش لان راها اكس ديجا بوزيتيف. سي بون. دونك هنا الا كانت اف بريم نيجاتيف شنو غادي نقول؟ بان اف دونك اف اي ديكرواسون سور لانترفال 0 1. دونك ها انا لقيت لا مونوتوني. لا مونوتوني هي خصني نشوفها فين هي كرواسونت وفين ديكرواسونت. دونك شنو بقى دابا؟ خاصني ندير طابلو دو فارياسيون. طابلو دو فارياسيون اذا شنو غادي ندير فيه؟ إذا tableau de variation إذا حنا كي كتعرفوا عندي هنا x هنا زيرو هنا بلس لانفيني. طابلو دو فارياسيون دائما كيتكتب على هاد الشكل هذا ياك. عندي هنايا دي دو اف ديالنا الا لاحظتوا اف ني با ديفيني اون زيرو، دونك خاصني ندير هنا جوج ديال الشرطات ياك. وعندي اف بريم سانول في الان كتساوي ليا صفر لوسكو اكس ايكال 1 ياك. وشنو قلنا؟ الا لوسكو اكس سوبيريور ايكال 1 عندي هنا بوزيتيف وهنا نيجاتيف، دونك لا فونكسيون ديالي ديكروا وكرو. لي ليميت اللي لقيت هنا بلس لانفيني ولقيت هنا كذلك بلس لانفيني. اذا لاحظتوا هنا كنتاكد بان راه لي ليميت ديالي صحاح. خرجت لي لا ليميت موان لانفيني باغ اكزومبل، فاش خرجتها وجيت للطابلو دو فارياسيون درت هنا موان لانفيني غادي نعرف بانني راني غلط في لا ليميت، دونك خاصني نرجع نعاودها. يعني ما يمكنش تكون عندي هنا موان لانفيني وهي الفوق صافي. وهنا اف دو واحد الا عوضنا هنايا غادي تخرج ليا واحد، لان الين دو واحد كتساوي ليا صفر صافي. الين دو واحد دائما كتساوي ليا. اذا حنا لقينا طابلو دو فارياسيون، دونك دابا بقالنا سي اف دائما كنقول لكم راه حنا كنديروه من طابلو دو فارياسيون. اذا غنحاول نخلي طابلو دو فارياسيون حدانا، انا نحاول نديرو الفوق باش هو اللي غادي يرسم ليا سي اف. اذا عندي هنا اف بريم وعندي هنا اف لي اكس واخا عندي ني با ديفيني في الزيرو، وعندي اف بريم سانول في الان، عندي هنا بلس هنا موان، وقلنا هنا دي كروا وهنا كروا، عندي هنا بلس لانفيني وهنا بلس لانفيني وهنا. دونك باش نديرو طابلو دو باش نديرو سي اف، باش نرسمو سي اف، اذا انتبهوا معايا. اذا بالنسبه للسي اف هنا خاصني شنو قلنا هنايا؟ عندي او فوزيناج دو زيرو اسامبتوت لاكس او ايكغيك. اذا لاكس او ايكغيك هو هذا، غادي نهبط اسامبتوت مع لاكس يعني مقارب مع لاكس او ايكغيك. فين غادي نمشي؟ غنمشي للنقطه ديالي واحد، الصوره ديالها واحد، ها هي واحد، الصوره ديالها واحد، حنا رسمناها واخا.
عندي او فوزيناج دو بلس لانفيني شنو لقينا بان السي اف ادمي اون برانش بارابوليك لا droite d'équation y égale à x. اذا خاصني نرسم داك لاكس y égale à x. حنا رسمناه لاكس y égale à x ياك. اذا خاصني نطلع برانش بارابوليك. شنو هي برانش بارابوليك؟ يعني خاصني نمشي متوازي مع لاكس y égale à x. اذا غادي نطلع هكا وغادي نمشي متوازي مع لاكس y égale à x. اذا هذه هي السي اف، وكنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذه الداله اللي بسيطه، ومن بعد نشوفوا تمارين واحده اخرى ان شاء الله باش نزيدوا نفهموا اكثر. يلا الله يوفق الجميع. بون كوراج.